صباح الخير البنات، كما راكم تشوفوا هنا المسمن طيب فيه. دوك نحط لكم la recette directe، جاي يهبل مورق ومقروش وطري من الداخل. المهم directement نبداو في الوصفة. هنا نوري لكم directement الشكاره تاع السميد هو extra fin، وها هي la marque يعني اللي نutilisها انا، ما فيها والو. Thermomix هو اللي عاوني، 4 دقائق دار لي كلش. نص خميره ونص نص سميد ونص فرينه، مغرف سكر، مغرف ملح، ورشه صغيرة خلا قرصة تاع خميره تاع كسره. هنا بديت بكاس تاع ماء وطريتها حتى كيما هك، حتى راكم تشوفوا فيها في يدي. ça dépend la quantité الماء، انا هنا جاني زوز كيسان. après directement خليتها رقدت لي واحدة 2 سوايع، بصح كنت خليوها نص نهار خير. هنا نص زبدة وشوية ونص زيت حطيتهم في هذيك السميد، راكم شفتوا واحد زوز كيسان تاع سميد، خلطتهم مع بعضهم وزدت لهم واحدة تاع levure chimique. هذا هو سرها باش تجي مورقه وخفيفة surtout. هنا شوفوا واش راح ندير. هنا حركتهم مليح مليح، هذاك الزبدة وشوية زيت، او الزبدة utilisيتها اكثر من الزيت. اما هما اللي يديروا هذاك البسوس هذاك تجي مبسه ومورقه ومقروشه وطريه من الداخل. voilà، هنا حليت كما راكم تشوفوا، وريت لكم les détails كل. جبتها من Thermomix، و Thermomix عاوني يا البنات، parce que ما كما يقولوا ما تدلكوا ما تطوطوا ما تديروا، حطيتوا هو لمها خلطها عجنها دار لها الدنيا كل. كما راكم تشوفوا هنا زلقت شوية زيت في الطابله وبديت نلوز فيهم. ها درتهم لوزات كاملين كيما هك vite fait. la taille après انتم اللي تتحكموا فيها. هنا خليتهم كل يعني ما رقدوش، ما بين ما كملت الاولين بديت فيهم. وهنا نحلها directement ونجيب هذيك الخلطة تاع الزبدة والزيت والسميد extra fin toujours و la levure chimique ونحلها حتى كنت تقطع لكم. معليش هنا ما خليتهاش رقدت لي ياسر، كون رقدت ياسر نحلها قد الطابله كاملة وما le plan de travail كامل وما تقطعش. هنا بالطريقة هذه وتزيد تخليوها ترقد، bien sûr ترقد. donc ما بين ما كملتهم الكل نبدا بالاولى. حاسولي جاي يهبل la recette، جربوها ويعني vraiment وتفكروني وادعوا لي بالخير. هذه la recette يعني c'est une algérienne، tunisienne، marocaine، كل يديروا المسمن. juste هذيك الخلطة اللي من الداخل علمتني فيها حبيبتي يعني مغربية. احنا كنا نحلوها غير بالزيت ونطبقوها بالزيت نديروا كلش بالزيت. هي علمتني في اللقطة هذه واني جربتها، الحق تاع ربي صلحتني، جاتني تهبل وعادي ديما يجيني كيما هك مورق ومقروش ويجيني على الكيف. المهم هنا les détails هذوما الكل يعني ما عندهم حتى معنى، قعدت نصور تلما عجبني كيفاه جا. شوفوا البنات، شوفوا كيفاه مورق ويهبل. ماما. oui maman. voilà البنات، هناني حليتهم كاملين وطيبتهم، جاوني الله يبارك جاوني quantité كبيرة، l'équivalent تاع اكثر شوية من رطل تاع كيلو تاع رطل تاع سميد extra fin. وكيف كيف الفارينه، درت الدقيق اكثر من الفارينه. هي حتى ديروا نص نص، مرفه ندير نص نص جاني تهبل. من اليوم ما عنديش ياسر الفارينه، درت الدقيق اكثر. شوفوا جاتني تهبل خلاص البنات.